بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يكون الناس رب العالمين كلا إن كتاب الفجار السجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم الذي يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصالون الجحيم ثم آلتهم الجحيم بيولكذبون كلا إني كان أبوي وإلي وما أدراك ما إليون كتاب مرقوم يشرب ويبون إن الأبرار بالنعيم على الأرائك ينظرون سيف في وجوههم نضرة النعيم يسقون رحيق كرامه مسك وفي آن فيتنان فيمتن نفلون ومزاجه من تسنيم عينيه يشرب المقربون إن الذين آمنوا كانوا الذين آمنوا يضحكون ويمامزون وينقلبوا إلى أهلهم منقلبوا فكهين وهم قالوا